ممكن أي ست تنزعج من اختلاف لون بعض المناطق. خلينا نقول إن خاصة لو البنت لسه مش متزوجة بيبقى الموضوع محرج شوية وبتبقى قلقانة. أهلا وسهلا بكل البنات اللي متابعيني أو أول مرة يشوفوني. معاكم رضوى جلال وحلقة جديدة هنا في القناة. لو انتي مش مشتركة في القناة ياريت تشتركي وتفعلي الجرس ونعمل لايك للفيديو عشان توصلكم الفيديوهات الجديدة على طول. ويلا بينا في أكتر موضوع محير لكل الستات. تقريبا مفيش بنت أو واحدة متزوجة إلا بتتكلم في موضوع تفتيح المناطق الحساسة أو تفتيح الأماكن الداكنة في الجسم، سواء المنطقة الحساسة أو تحت الذراعين أو الركب والكوع أو حوالين الفم والأصابع واللي هي أطراف القدمين. بس عندي توضيح بسيط لكل الناس إنه مش الطبيعي إن المناطق دي تكون في نفس لون الجسم، يعني ده مش الشيء الشائع. الشيء الشائع إن المناطق دي بتكون أغمق درجة أو درجتين نظرا لحاجات كتير جدا. فمش الطبيعي ان هي تكون فاتحه وتهريه، لان احنا مش كلنا نفس لون الجلد، مش كلنا نفس طول العرض. فان احنا نقارن بحاجه معينه شفناها من خلال الانترنت، شفناها في وسائل التواصل وهكذا، مش معناه ان ده الشيء اللي لازم كلنا نبقى فيه. هي المنطقه الحساسه. عادة المنطقة الحساسة بتسمر بأسباب كتير، ولكن الشائع منها بيكون كالآتي: يا إما زيادة في الوزن، يا إما احتكاك كتير في المنطقة دي، يا إما وجود عرق مع إفرازات مع حاجات زي كده، فبيؤدي إن المنطقة دي يتكون فيها التهابات فتؤدي لحاجة اسمها تسلخات. وبعد كده كنوع من أنواع التسلخ الجلد بيحصل له نوع من أنواع التجدر، يعني بياخد شكل أسمك ولون أغمق وبيبدأ يدي لون غامق. ده بشكل عام. طبعا في بعض الحاجات اللي هي ممكن نقول عليها اكسبشن او حاجات غير شائعة، يعني حالات نادرة، زي مثلا ان يكون في حاجة وراثية او يكون في خلل في صبغات الجسم. دي بتبقى امراض ودي بتعالج بطريقة مختلفة تماما، وبتكون بتبان عن طريق تحاليل وهكذا فحوصات طبية. ولكن الشائع هي الاسباب اللي انا قلتها دي: التهابات متكررة، لبس ملابس غير مناسبة، ملابس ضيقة، لبس مواد بتتفاعل مع الجسم، يعني ملابس داخلية نايلون أو هكذا، أو بعض الخامات دي بتعمل مشاكل خاصة مع الصيف وبعض البلاد الحارة. وجود التصاق في الفخذين في أغلب الدول العربية. شكل الجسم العربي يختلف عن شكل الجسم الأوروبي، فطبيعي ان بيحصل بعض الاسمرار في المناطق، سواء في المنطقه الحساسه او تحت الابط. وهي طريقه نزع الشعر، يعني ممكن بعض البنات بيحصل لهم تحسس من بعض الطرق، ودي سبحان الله بتختلف من واحده للتانيه. بمعنى ان في ناس كتير بتسمر بسبب انها بتعمل مثلا نزع شعر عن طريق حاجه زي السويت او الشيره او الحلاوه المصري او الحلاوه بشكل عام او السكر او الشمع او الواكس. مش كل الناس رياكشن الجلد بتاعهم بيبقى زي بعض. في ناس الحاجات دي بتخلي الجلد يغمق، في ناس الكريمات بتخلي الجلد يغمق، كريمات نزع الشعر او هي كريمات ازاله الشعر اللي هي بتتحط وتتشال. في ناس الحلاقه بتسبب لهم اسمرار، ودي اندر حاجه. يعني انا اقل ناس بيشتكوا الحلاقه. مش المفروض ان الحلاقه تسبب اي نوع من انواع الغمقان، ان يكون الجلد بقى يحصل له تحسس من ماده الحديد نفسها بتاعه ماكينه الحلاقه، دي مشكله تانية. لكن مش الطبيعي ان يحصل تحسس من ماكينه الحلاقه الا لو فيها بقى، لو هي ملوثه او الجلد نفسه ما بيستحملش انه يلمس معدن، ودي نوع من انواع الحساسيه وبتبقى موجوده عند بعض الاشخاص، او بتبقى حساسيه في الاول، يعني اول مره 2 3 من الحلاقه وبعد كده بتروح. ان انا ابعد عن اسباب غمقان المناطق الحساسه. يعني لو كان نوع من انواع ازاله الشعر هو اللي مش مناسبني فبشوف وسيله تانية. افضل شيء انك تستخدمي الليزر سواء منزلي او في عيادات. وعن تجربه انا شايفه ان الليزر المنزلي بديل كويس جدا. انا عملت حلقه موجوده في القناه تقدروا تشوفوها، واكيد هتستفادوا لما تشوفوها بشكل كامل، لان شرحت كل حاجه عن الليزر المنزلي وتجربتي الشخصيه فيه. طيب نرجع تاني للوسائل. لو احنا استخدمنا وسيله مناسبه بعدنا عن كل الاسباب اللي انا قلتها ده هيقلل. طيب انا خلاص اوريدي عندي جلد موجود في المنطقه الحساسه غامق، اعمل ايه؟
بشكل عام لازم صنفرة، صنفرة آخد شاور، كل شاور لازم أعمل صنفرة، يعني كل مرة باستحمى باعمل صنفرة المنطقة دي، عن طريق بقى حاجات بسيطة، مش لازم أجيب بقى مواد فيها صودا ومش عارفة إيه وحاجات صعبة كده لإن دي تأذي الجلد. الصنفرة العادية خالص، في صنفرة جلد غسول بتتباع في أي صيدلية في أي ماركة، لو مش متوافر كل اللي بنحتاجه شوية زيت زيتون مع شوية سكر معلقتين، وبنعمل زي صنفرة للجلد المنطقة دي عن طريق إن إحنا بنحط الخليط ده بشكل بسيط ونعمل زي دعك بسيط للمنطقة دي مع غسلها بمية بشكل دائم، دي شوية بتشيل الجلد. بنرطب المنطقة دي، مش منطقي إن المنطقة دي ما تحطلهاش ترطيب. في كريمات بتقلل شوية بالذات التسلخات وكده وبتخلي تأثيرها أفضل، زي كريم الأطفال اسمه سودو كريم أو أي كريمات أطفال للتسلخات. كريمات الأطفال للتسلخات بتحتوي على مواد بتعالج التسلخ للجلد ومن أضراره وأسباب الإسمرار، فبالاستخدام المستمر كل فترة فعلا بتقلل. زي سودو كريم، أنا أشهد إن سودو كريم من أفضل الحاجات، حتى ممكن يستخدم للكيعان وللركب وكمان للإيد، لليد لو اسمرت كمان من الشمس، هو بيعالج عادة آثار التسلخ وآثار الإسمرار. غير السودو كريم إحنا ممكن نستخدم كريمات تفتيح تكون ما فيهاش أي مواد كورتيزون أو كده، يعني مواد تفتيح عادية. في كريمات تفتيح حسب البلد اللي انتوا فيها بتبقى موجودة، بتبقى بتعتمد إن فيها مستخرجات لنباتات طبيعية بتفتح، دي مفيش فيها أي مشكلة، تقدري تستخدميها وعلى المدى البعيد مش القريب هتلاقي إن الجلد بدأ يتحسن. جودة الجلد لما يبدأ ينعم ومع الصنفرة والترطيب بشكل مستمر واستخدام كريمات هيتحسن كتير. لكن في بعض الحالات بتوصل إن يكون بقالها كتير ووصل المكان بقى غامق جدا جدا، فعلا الجلد بقى مختلف تماما كذا. انا انصحكم بحاجه واحده وهي دايركت كده وتعمليها بمنتهى البساطه، ان في حاجه اسمها تقشير المناطق دي. التقشير دي بتبقى عن طريق كذا طريقه، يا اما تقشير كيميائي يا اما حاجه اسمها تقشير احماض فواكه. دي بقت موجوده، تقنيه موجوده في اغلب عيادات التجميل، وبتكون باسعار متفاوته حسب البلد اللي انتوا فيها، بس انا شفت ان في اغلب الدول بتبقى اسعارها فعلا منطقيه. بتبقى جلسة جلستين 3 حسب اللون، هم بيعملوا مادة معينة بتشيل طبقة من الجلد، وبعد كده بعد كذا مرة بتبقى طبعا في بعدها كريمات معينة عشان ما يحصلش تحسس أو بيحصل التهاب، وبعد كده الجلد اللي بيبقى طالع بيبقى لونه مختلف. في ناس بيستخدموها حوالين الفم، يعني بعض العيادات في بيستخدموها في الوجه، في اليد، في الكوع، في الركب، في بين الفخذين وفي تحت الإبطين. ففعلا أنا عن شكل يعني بشكل شخصي جربتها وفعلا تأثيرها رائع، وشايفة إنها ممكن تفتح لحد 50 60 70%. فلما أكمل بالكريمات 20% فأنا خلاص شبه رجعت المنطقة لمنطقة فاتحة. لكن لو أنت مش متاح لك، أنا اللي أقدر أقوله لك الطريقة الأولانية ممكن تفتح لحد 40%. غير كده بقى أي كلام بقى عن حاجات عجيبة تحطي الخلطة كده، كل ده مؤذي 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 ليكي ولجلدك. فاسمعي مني، لأن ده يعتبر ملخص تفتيح وتقشير وتنظيف المناطق الحساسة. وأن تكون الحلقة عجبتكم، وما تنسيش اشتركي في القناة وفعلي الجرس واعملي لايك في الفيديو، وأشوفكم على خير، مع السلامة.